دخلت على التيك توك فبشوف التيك توك كله عم يحكي على فضيحة شروق. طبعا شروق غنية عن التعريف، شروق بتعمل reaction ات على فيديوهات راحة نفسية، بتجيب فيديو واحد عم بيقشر صابوني، معه قشارة بطاطا عم بيقشر فيها صابوني وبتقول يا راحة نفسية. طبعا الفضيحة انتشرت على شروق بعد ما شروق تزوجت شخص اسمه دكتور فود. دكتور فود انسان مشهور بالطعام، يعني هذا الانسان قادر على انه يعمل عملية بواسير لحبة بطاطا. دكتور فود بيجيب لك صحن عدس، صحن برغل، بيعمل لك منهم فروج مشوي، كيف شلون ما بتعرف. طبعا انا كنت كتير متحمس لحفلة الزواج تبع دكتور فود وشروق، كنت متوقع انه دكتور فود راح يجيب فيل يحشي رز، يعمل فيل محشي، يعملوا كبسي ويقدموا للمعازيم، بس دكتور فود كان له رأي تاني، فجاب فاصوليا ورز وطبخ للمعازيم فاصوليا ورز. اتوقع انه دكتور فود ما جاب فرقة موسيقية على الحفلة بعد الفاصوليا والرز لانهم كانوا عم يترقصوا على انغام.